ما بيقتصر دور الزوجة على تحضير الطعام ورعاية الأطفال فقط، بل هي بتشارك كمان في عملية الصيد، حتى الأطفال بيشاركوها. Masih aku didiking ala sisili, makarang-karang batu, baruba, babado, sampai nak basarangku, mapatuo, mangala sisili, mapure aku patuo, pakai cermenku, sambara halaku, sipu, di sisi nak bisi. Kali kau ditai, kali pa, kamadatai dahulu, mila buas. Ngilan tu kaangir ba, kimoa nih. هذه ممارسة شبه يومية للنساء الباجاو، فقط نساء الباجاو. كل اللي بيجمعوه خلال اليوم اللي بيصيدوه بيستنوا لحد ما يرتفع منسوب البحر وبيطلعوا على أول قرية مجاورة لهم وبتنبيعوا هناك. على ما يبدو أن نساء القرية بتحاول تفاصل نساء الباجاو للحصول على أفضل سعر. يبدو أن عملية البيع والشراء هي عملية ليست سهلة. بعرفش من ملامح وجوههم انهم مبسوطين ولا مش مبسوطين، وهل الاسعار اللي عم يبيعوا فيها فعلا مرضيه بالنسبه لهم ولا مضطرين انهم يبيعوا فيها حتى يشتروا حاجياتهم اليوميه. حياه الباجاو صعبه، حتى نسوانهم كل يوم بدهم يجوا على السوق هذه ويكافحوا ويبيعوا ويشتروا اغراض يوم بيوم. هاي زبونه كويسه. يلا هاتي فلوس. يلا هات. كل العملية اللي عم نشوفها هذه تاعت البيع بتتم الباجاو بالقوارب، واهل القرى فوق على الجسر. الباجاو ما بيطلعوا لفوق واهل القرى ما بينزلوا لتحت. ما بعرف ايش بدلل هذا، هل بدلل انه في تفرقه طبقيه اجتماعيه عندهم، انه الباجاو يعتبروا من الدرجه الثالثه كشعب موجود في المنطقه هون، يمكن لسبب انه ما عندهم بيوت، ما عندهم اراضي وبيعيشوا بالبحر لحد اليوم. وهذا اشعرهم بالتمييز والتهميش في الخلجان اللي بيعيشوا فيها، وهم بيناضلوا للحفاظ على ثقافتهم في ظل اندونيسيا الحديثه.